ميت. ما تزوجيش راجل ما فيهش النفس، راجل ما تيغيرش عليك، وراجل تيستغلك وتيستغل ظروفك الصحية وكيستغل اي حاجه. وما تمشيش عند شي واحد سمعته سيئه، ما تمشيش عند شي واحد الناس كتشكى منه. بعدوا من الشبهات. منين تشوفوا شي واحد كيهضر على شي حاجة خايبة عرفوا بان تما خايبة. انا دابا هذا في نظرك راجل. السلام عليكم بلاد، نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحوالكم طيبة. في فيديو جديد الصراحة مولينيكس اليوم دار live واعر غزال، سمعوا اشنو قال، تبعوا الفيديو باش تفهموا كلامه منطقي. اي حاجة استغلها من نهار بانت مسكينه هو كيستغل الموت وما كرهش يستغلها حال live. شنو كنت تسناي من واحد بحال هذا؟ استغلها مسكينه واستغل انها يمكن يتيمة، انا يمكن ما عندهاش باها وعندها غير امها مسكينه، لعب لها على الدماغ وجابها عنده تما داير فيها بحال السقيطه، يصورها وهي ناعسه ويصورها وهي مريضه ويسولها وهي ماتت وما رحمهاش. الزوج تاع النوم كيهدد ساره، ما عنده ما يصور، ما عندها ما عنده ما يصور، ما عند ساره. هو كلشي العالم عرفوه سمسار، وتزادت له دابا تهمه قتال. كلشي في الكومنتيرات طالوني القتال، طالوني قباض الارواح، طالوني اللي استغل سلمى في الافتتاح وجابها ودار فيها تجربه تغيير مسار. كون كان صدقات لها كل راه عباد الله كلهم كيجيو عنده. استغل الضعف ديالها واستغل الجشع ديال راجلها، وفي الاخر من رجعوا بداو ياك شهرين هادي ناضو كيتشكاو وكيبكيو وكيقولوا هذاك خونا بنت سعود يا حبيبتي الله بيتي توحشتك الزين. ساره السعديه ما تخافي منه ساره، ما تدهشي، حنا معاك من بعد الطوفان، حنا معاك ساره ما تخافي ما والو. زلة لسان غلطتي فيها. ساره السلام عليكم. سمعيني خويا يونس كيهددني. سمعي خويا يونس بلا قوات كيهدد. سمعيني، ما عنده ما يهدد، ما عنده ما يوصل فيك. زلة لسان قلتيها كلنا، لسان ما فيه عظم. ما قلتهاش انا، ما قلتش، انا هضرت عليه هو. مغاربة حرار، هو اللي ولد ما نعرف شنو، انا هضرت عليه هو بزاف عليه وصل المغاربة. ساره وسمعينا، واش راني حضرت ال live ديالك، راه درتي الشوهه، راه ماشي بحال هكاك تنحلوا الامور. علاش موصله راسك لهذيك الهستيريا؟ هو بغى يدوخ الناس، خلينا نركزوا في هذه السيدة اللي مشى دمها مغدور، هذه السيدة اللي استغلها وانت كنتي حاضره. عقلتي شنو قلت لك انا؟ علاش انت ما درتيش السنان؟ مشي شوف بسببك انت. انا كنتي انا نقول الحقيقة، انا خليني نقول الحقيقة عافاك. انا نقول انت قولي. كانت هي والحكومة في la même chambre جالسين، وهضرت معايا قالت لي يا يونس، قلت لها ويا كديري شي سنة اثار، انا كنصحك راه سنانو ماشي تلهي، وسمعات لهضرتي ها هي تكذبني. هضري. شوفوا انا يونس مش اللي مشى لتركيا كيحاربو، حط عليا فيديو خايب وانا نعيط ليونس كنبكي، قلت لي خويا انا ما ديرش بوجهي، انا دير بوجه ولادي، واش تبغي ولدي يكون ولدك ويتازم؟ قطع عليا في وجهي مشى حيد الفيديو. في الليل قال لي انا ما راعيتش لك، راعيت لولادك، انا اللي كنمشي عطالوني، انا كنهز عليه الراية الكحله، كاين هاد الهضرة يونس واحترمتك. كانت اول مرة نهضر معاه واخر مرة. قال لي اختي بغيت ننصحك انت بنت بلادي، الا مشيتي درت، قلت لي راه غدا عندي عملية سنان وبعدو عندي الكرش، قال لي الا بغيتي تموتي على ولادك سيري ديري هاد الشيء. قال لي هذه نصيحة بيني وبينك. نصحتها قدام ودارت بنصيحتي، قالت لي ما ندير عنده حتى شي حاجة، ونصحت حتى الحكومة قلت لها وهي كتعاود عنده النيف حداها جالسين في نفس الداري. شوفوا قالوا لي كيهددني، انا كيهددني، قال لي الا خرجتي هضرتي فيا انا نهد، انا غندمرك، ندير لك، نفعل لك، نترك لك، ولكن انا ما بقاش عندي مناش نتهدد، انا عييت. وجامع معاه كليكه في تيك توك، منهم بزاف الناس ما كيدخلوش المغرب من الجالية وكيعطيهم الفلوس باش يطلعوا لايفات. ما تخافي والو، انت في بلادك. انا سلمى تيبو اخويا يونس قسما بالله جاب نهار الثاني في العملية وكتنزف بالدم وما رحمهاش وكلشي مصور. واش كتنزف بالدم؟ واش واحد داير لها تغيير مساره يومين فاتها تغيير مساره يومين داير لها كروسون، واش كاين شي واحد كيدير عملية تغيير مساره كتصيفطو لها غدا في الطيارة؟ ما يمكنش هادشي، ما يمكنش. كان خصك تخليها عندك، تخليها تترتاح، تشوف الفيتامينات، توريها ما تاكل، توريها البروتوكول، وانت عارفها ما قارياش مزيان وراجلها جاهل، استغليتي بها درتيها العملية كما قالوا، اخذتها لحمه ورميتيها عظمه، استغليتيها. ما تكذبش على راسك، السيدة ما كانش الوضع ديالها مزريتي لهاد الدرجة. منين رجعت عندك وهي اللور اللور، منين رجعت عندك وهي كتعذب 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 حتى لفظت انفاسها. انت مسؤول، وما تقولش تخطر الدم سبب العمليات ديالك الفاشلة، لحقاش السيدة قتلتيها غير بالموت البطيء. يونس انا كنت في clinique اليوم وكيعيط الناس كيطلبهم، عيط لواحد السيدة حدايا قال لها قولي لما شحال ما بغيتي نعطيك. عرفت فاهم، انا عارف قسما بالله العلي العظيم. علاش هو بغى يشغل الناس بموضوعك انت باش يشغل تركيزهم، بغى ينوض انت يشوه لك السمعة ديالك. علاش مشيت درت عملية في بلاد اخرى ونجحات لي؟ لا ما عندكيش الحق، طلعي في قناة ما عرفت شنو، قولي بانني انا في اخباري الفيلم اللي كان غيدير لك قبل ما تقول. قال لي نعطيني شوف يونس قال لي نعطيك فلوس وطلعي، وهذه داخله معاه وحده خدامه حتى هي بلا ما نهضر، حتى هي صيفطها لي قالت لي غادا تهضري وشنو تقولي وشنو تقولي وغتاخدي الفلوس. انا ما باغاش، ما تخافيش منه، ما عندوش. وهذا الشيء انا ما غنكذبش عليه، هذا الشيء ما نكذبش عليه، لان هاد الهضرة تقالت في live بانني راه ساره طلب منها طالوني، طلب طلبوا باش يجيبها عنده لتركيا في شوف تيفي. لا والله طالوني لا هددتيني، والله fin carrière ديال وحط عليا اللي بغيتي تحط، انا ما نخليش خوتي المغاربة يمشيو ضحية. هذوك التصاور ساره شفتهم انا، راه صيفطوهم ليا ديال كرشك وداك الشيء كلشي وصلني، داك الشيء عادي. انت مشيتي ديري عملية بحالك بحال عباد الله، دوك اللي سربوا التصاور هما اللي خصهم الحبس، اما انت ما درتي حتى شي حاجة عادي. مشيتي درتي عملية ومن حقك ديرها في اي بلاصة، حلال على تركيا وحرام على تونس، ياك حتى واحد ما دايرها في المغرب، مالك انت تتغوت انت اصلا؟ عايرها عايرت سلمى، سمعتني فاش كانت تحيات، سمعتني الاوديوات، قال لها يا المسخه، وهذا الشيء راه قالوا تحت، قال لها يا المسخه يا الطلابه ما تبقيش تعيط عليا وبلوكا، قسما بالله قالت لي راني كنموت اعتقني غير بالدواء، عافاك لما جيبني عندك اعتقني بالستره، وقال لها يا المتسخه، قال لها سيري بعدي مني يا الطلابه باغي تنصبوا عليا وبلوكاها. شوف حنا القضية ديالنا ماشي قضية ساره، ساره بينها مع طالوني داك حساب شخصي، حنا دابا كنهضروا على هذه اللي مشات ضحية مسكينه، هو هادشي اللي بغى يدير. علاش فاش دار ال live مالو ما ركز على العملية ديال البنت وهضر على سلمى وقال كنت غندير، مشى كيفضح اصدقائه، اش دار فيك تراكس، اش دار فيك ساره، اش دار لك الممثل، اش دار تراكس مسكينه ما شوهاش، تراكس خنز لها فمها وقال علاش جات دارت الباك حشومه، شوهها واحد الشوهه خايبة مسكينه، تراكس اش دار لها؟ علاش حيت هضرت على حقها. وممثله اخرى كاع ما نهضر على دار لها واحد الممثلة داير لها 2000 درهم في الشهر، جاها السرطان بسبابه وما نذكرش السمية ديالها، وكيعطي 2000 درهم في الشهر، ممثلة البنات هو سبابها جاها السرطان، ممثلة وكلشي مريض وكيسكتهم بالفلوس، كلهم فمهم خانز وكلهم الشف ديالهم خانز وكلهم يوريكم كروشهم. الا هو كيطلب من ساره توري كرشها العملية فاشلة، انا كنتحدى دوك اللي داروا عنده الشفط يورينا كروشهم، نتحدى. لا انا عمليتي ناجحة، هو اللي عمليته فاشلة، هو اللي كيكزر. قول لهم يطلعوا يوريونا كروشهم، الا كانوا هما عملياتهم ناجحة بغينا نشوفوا حتى حنا كروشهم، بغينا نشوفوا ال silhouette ديالهم، ورينا ديك الساعات العملية. كلهم كذابين اصدقائي، كلهم كيديوكم الهاوية على قبل مصلحتهم، كيديروا له الاشهار وكيبقى يهددهم ويخلعهم وكيدير لهم ذاك الجبروت، وفي الاخر علاش ما ناضش ليا شحال هادي يونس؟ علاش ما ناضش ليا شحال هادي؟ علاش حتى درت العملية في تونس؟ علاش ما ناضش ليا شحال هادي حتى درت العملية في تونس؟ هذاك الانسان جزار البنات، ويونس ديما كان عنده الحق. يونس نخليو داكشي اللي كيدير ولا داكشي الهوايات ديالو ولا ما نعرف داكشي ديالو، ماشي حنا سوقنا فيه. يونس البنات هضر على الصح، هذاك السيد كيتاجر ببنات المغرب وما كيحملش المغاربة وهو اللي كيعاير المغاربة. انا ما كذبت حتى في شي حاجة، رجعتوا على كلامي كلكم، ماشي غير انت ولا كلشي، اي واحد مشى عنده من مور ما انا نصحتكم ومن مور ما انا هضرت ومن مور ما انا قلت لكم ما تتعاملوش معاه، ما تمشيوش عنده، راه السيد غدار وحقود وفي اي لقطة يقدر يقلب عليكم ويرجعكم انتم يجبد فيكم اللي كانوا، حتى واحد ما كيسمع ليا. منهم هاد سلمى تيبو طلعت مع راجلها في live، طلبت له guest وطلعت قلت له واش بصح غدي مرتك عند هذاك خونا؟ قال لي راه نوفل. قلت له مسخوط الوالدين، راك غتجيب مرتك ميته ولا غطرى لكم شي مصيبة؟ قال لي لا اخويا نوفل، كلهم الحكومة صاري كلهم منهم تينيت. اشنو قلت لك؟ علاش عايرتك؟ قلت لك ما تمشيش. انا سمعت لك، انا سمعت لك، قلت لك اي واحد مشى عنده راه كيدير يدو في يدك. لا ولكن بلاتي نقول لك واحد الكلمة خويا يونس، كلامك هو الكبير اسيدي، اسمعني نقول لك واحد الحاجة. انا كيفاش تسمعت لك؟ هضرتي معايا بالليل، انا قلت ويلي هذا راه بيناتهم غير شي مشكل. في الصباح وقع واحد النقاش بينه وبين السيدة اللي مشات معايا، ياك عيط لي ويقول لي هبطي مال الحبس، هبطي مال الحبس، انت من قلت لي كيفاش؟ شوف واش قال لي، قال لي الشيك غيتسينا لك، هبط الحبس. سمعتيني؟ ما قدرتش نشد ديك الساعة وانا نقول ها كلام يونس، هذا راه باغي، هذا غدار، ما قدرتش اخويا. اش الحكومة منين جات وهي دايرها ما تعاملش معاها مزيان وكتهضر له على نفاق، كان بغى يتخلص منها ديك الساعات، كان بغى يصيفطها لحبيبيس وكان بغاك تكون هي السبب. يا بنيتي بغى يجمعنا بجوج في خطره، بغى يضرب عصفورين، انا نصيفطها للحبس على يدو والمغاربة يتقلبوا عليا، دات معاها صاحبتها وصيفطاتها للحبس، ولكن ما ندخلهاش الحبس، عندها وليده وانا ماشي غداره وما كنتبع ما كنتش، واخا بيناتنا مشاكل حنا كنبقاو وليات ومغربيات وما نغدرهاش، ما دارت ليا والو ديك السيدة. خلينا نهضر بالنسبة اللي كيقول لك على سباتنا وحق، اول واحد كيسبكم هو طالوني، ينوض بكم بولاد القناص يغلطوا كلمة ولا جوج ما عرفتوها بصح ولا لا، نوضوا تشدوا، واش شدوا فيه هو الاول من نهار فين عمرو قال انا نقول شوف، خلينا نهضر، فين عمرو قالها فيكم زوينة؟ فين عمر طالوني حلها لكم؟ ياك شوف التعامل ديالو في الكلينيكات ديالكم، كيفاش كتمشيو عنده كيحطكم بالكلاب وكيهبطكم بالكلاب، كيتعامل بحالكم بحال الحيوان وما تيحملش فيكم الشعرة. بالنسبة له انتم هو السبب ديال المشاكل ديالو، كيقول لك فين ما جبتي موسخه ولا موسخ من المغرب، فين ما جبتي مؤثرة وموسخه من المغرب. علاش؟ المغرب راه كله بلادو، لا عائلتي واحد بحال عائلتي المغرب كله. انت عندك الحق تعاير المغرب وترجع راسك تركي فوق بغيتي، وطني فوق بغيتي. عائلتي القنصليه اللي هي اكبر تمثيلية ديال المغرب في تركيا كتعاير القنصل، كتعايرو كتردو. عائلتي الخطوط الملكية، عائلتي المحاميين، عائلتي الصحافة، عائلتي كل شيء، ما خليتي حتى شي واحد. ودابا جاي باغي دير فيها وطني حقا، ساره من السعودية كتسبكم. انت اكثر واحد كيسب المغاربة، انت اكثر واحد كيكره المغاربة هو انت، يعني ما تمشيوش ضد. يونس ما فراسكش واحد الحاجة يونس، عرفتي مشينا عنده قسما بالله العلي العظيم، تهرس لي تليفوني وديت معايا غير قول واحد 1000 اورو، وعارفين اغلى حاجة تركيا راك ماشي لها هي الايفونات، صوت الايفون ديالي يقول بحال 8000 درهم مغربية، داكشي اللي بقى عندنا خدينا غير شاورما، 3 ايام وحنا كنموتوا بالجوع، ما كليناش، حبس علينا الماكلة في l'hôtel، حبس لنا الماكلة وقال لي ما تعطيش المسخات ياكلوا. 3 ايام صيفط لي واحد السيد في بلجيكا هو اللي صيفط لي الفلوس باش قطع لي الطيارة وباش رجع، كنموتوا بالجوع وقال لنا انا ماشي ولدتكم وما عنديش خيرية، ما بغيتيش تصوبي عندي سنانك ما غاديش نعطيك الدرهم ومتنا بالجوع. لحقاش هو في الاول راه كان موعدهم بالفلوس، الافتتاح زائد الفلوس، في الاخر ما عطاهم حتى ريال، خلاهم كلهم حنسرين تمايا، كلشي حنسرهم، قضى بهم الغرض، جا دار بهم ديك التوبة المزيفه، مشى حيد البزاز السيليكون وجا دار فيها ترجليت وترجلت. شوف لا ما تابش، قسما بالله ما تاب، قال لي وانا حلفت اقسم بالله ما تاب. بلا ما تغوتي راه باينة، واش كاين شي زامل كيدير البزازل وكيتوب. الله يسهل عليك. عاود تفضل البركة. جمعية لا تغول عليها ويلي، ولا كاين بابا حدايا ولا كاين في البيت الاخر غير كيسمع. سير اختي اش غادي ندير لك انا، غادي واويلي واش طالعه باش توريني شنو كنقول؟ خليني انا واخد حريتي live هذا، انا عارف اش كنقول. مادام وصل لهذاك المستوى هذا راه ما كاين لا توبه لا والو. هذيك التوبة دارها للمغاربة يسحب له غيرجع بها التفاعل، الساعة هو المغاربة كاين شي وحدين داخل رجعوه راجل يسحب لهم غيعطيو بناتو، اما التفاعل ما عمره ما غيرجع له، لحقاش اللي قاسو مونينيكس واللي داروا مونينيكس في راسو ما عمره غيرجع لك التفاعل. راه مني جيت عندك لدابا انا ما عمرك قعدتي الراس، مصيبة من مور مصيبة، كتخشي رجل كتهز رجل كتوحل لك رجل اخرى، ولكن دابا الراس كله وحل باش ان وحده من مور العملية ديالك تموت وتكون انت هو السبب، واخا تعيا الدور من هنا والدور من هنا راه ما غاديش يظلموك، راه راجلها بفمو والكذوب. قبيلات في ال live ديالو قال لهم انا ما درتلهاش تغيير مسار، درت لها غير التكميم، وحنا نرجعوا اللايفات ديالو قلتي تغيير مسار درتي، ولا كيدخل ويخرج في الهضرة. ولا كيدخل ويخرج في الهضرة ويسب. ولكن واحد الحاجة الا رجعتوا المغاربة كاملين الفيديوهات ديالو كيعرف السيدة وكيقول لها بغيت لك الموت الموسخه، سيري يا الطلابه يا السعايه الله يعطيك الموت من عندي انا، بغيتي تموتي وتوسخي فيا حشومه عليك. لا موتك احسن من حياتك. موسخه. وفاش ماتت واليوم صابح كيفطر هو وديك بديعه عنده وما مسوقش وخسر على انا لله وانا اليه، كتسوق قتلها بدم بارد وما مسوقش. ومازال صح يا شتي دابا مازال، لحقاش غيعيا اللي يعطي ما يعيا اللي يشد دوك اللي كيدور معاهم كل شهر، ديك الممثلة وداك اللي فمو عواج وهذوك الضحايا كلهم غيجي شي نهار وتا هما غيهضروا، راه غير تسنى وما عمرك ما غتفلت منها، لحقاش انت طغيتي وتماديتي ولقيتي الناس هبال وتيقوك، ولكن صافي انتهى، صافي دابا هذه هي اخر مسمار سيدق في نعشك. دابا اللي مشى دار له شي اشهار عرفوا راه قتال بحالو، حتى هذوك ال groupe الاخرين اللي جايين دايرين الشفط ودايرين داك الشيء وكيضحكوا فينا هما كلهم مرض. يونس كلشي مرض، كاين اللي غابر من ال social media، كاين اللي غبر من ال social media شهر شهرين، دور عليهم واحد واحد تلقاهم غبروا. كنشوفهم كيبينوا غير راسهم، انا اللي كنعرفوا الشافط وداك الشيء ويوريني la taille، ماشي يوريني راسو كيلقى راسها كيفكرونو زعما راه العملية نجحات، ولا وحده باقا كتبين غير الراس، راه باقي داك الشيء اللي كاين كتبين الراس بحال شحال هذه. وحده ديك المرة سنيده ولا مع سميتها لقيتها كتبكي غير بوحدها مسكينه مرت عتيق، اللعنة جاتهم دوك السنان دخلوا عليهم باركين مسعودين، الراجل مشى لها الحبيب بيس، الاخرى ديال باطمه لا حس لا خبر، حتى البارح جبدناها عاد خارجه دايرة فيها زعما راه ما كاين والو، هي راه ضاربه فيها حتى العظم. الاخرى اللي كدور في تونس هي دايرة فيها راسها كيفكرون زعما راه ما كاين والو، هي توريكم راه عرفتي الجلاود، عرفتي بحال الدواره عندها تمايا وفرحانه، قالت لك يديها باقيين هكا تيتهرهروا، قالت لك نجحت لي العملية. هاي على النصابه تينصبوا على المغاربة باش يمشيو يديروا يدهم في يد السمسار. اي واحد شفتو كيدير اشهار للقتال فهو قتال بحالو، اي واحد كيدير وكيشكر.